السلام عليكم ويا مرحبا وسهلا فيكم في قناتي. قبل فترة كنت جالس ألعب أونو مع الربع، وكان طبعا الجو حماس وفيه تحدي. المهم أنا فزت وخلصت أول واحد كعادتي يعني. المهم جلست أنتظرهم لين يخلصون، واني أنتظرهم وأشوفهم يف بالي مجموعة أسئلة. فقلت من اللي سوى هذه اللعبة، ومتى تم اختراعها، وليش حن نستمتع به ونحبه لهالدرجة، وليش هي مشهورة ومنتشرة كثير، ومليون سؤال وسؤال غيره في بالي. المهم مسكت التليفون وبحثت عن اللعبة، ولكن للأسف الشديد ما حصلت معلومات دقيقة مفصلة عنها بالعربي، فبحثت عنها باللغة الإنجليزية وحصلت الإجابات اللي أدور عليها. وعشان كذي حبيت أسوي هالفيديو وشارككم كل المعلومات اللي حصلت على الأونو. واني أبحث وأدور اكتشفت أن للعبة الأونو إصدارات مختلفة ومتنوعة غير الأونو العادية. فعندك مثلا لعبة الأونو فليب، وأونو سبين، وأونو اكستريم، وأونو سبيد، وغيرها كثير. فإذا فيكم فضول وحابين تعرفون أكثر عن هذه الألعاب وقواعدهن، وإذا حابين أيضا تشرونهن، بتحصلون روابطهن تحت في صندوق الوصف. والحين ندخل في موضوع اليوم، وبسم الله نبدأ. انتشرت لعبة الورك في العالم، واختلفت أشكالها وقوانينها مع مرور الزمن من مكان لآخر، حتى وصلت للولايات المتحدة الأمريكية بشكلها الحديث اللي نعرف اليوم، وانتشرت بين الأمريكان وحبوها. ومن ضمن الناس اللي حبوا هاللعبة كان ميرل روبنز. المهم كان ميرل حلاق رجالي من مدينة ريدينج بولاية أوهايو. كان ميرل يعشق لعبة الورق وايد، وكان يلعبها دايما مع أصدقائه وعائلته لمدة ساعات طويلة. المهم يوم من الأيام دخل ميرل وولده في جدال قوي حول القواعد الرسمية للعبة كريزي إيتس أو لعبة الورقة. وعشان يحل هذا الجدال قرر ميرل صنع لعبته الخاصة. فقام ميرل يفكر بطريقة يطور فيها لعبة جديدة من لعبة الورقة بأسلوب ونمط مختلف. فجاب بطاقات لعبة الورقة وفرشهم في طاولة الطعام، وجاب قلم وقام يرسم ويشطب على البطاقات بأكثر من رسم وطريقة. المهم في النهاية في عام 1971 قدر أن يصنع لعبته الخاصة وسماها أونو. وكلمة أونو معناها باللغة الإيطالية واحد، وهو اسم مناسب جدا للعبة، لأن هدف الأونو هو أن تكون أول لاعب يتخلص من كل البطاقات ويفوز. وأيضا لأن قاعدة اللعبة الأساسية أن لما تبقى لك بطاقة واحدة في يدينك لازم تقول أونو. المهم عرض ميرل اللعب في البداية على أصدقائه وعائلته، وشرح لهم اللعبة وعجبتهم، وتموا فترة كبيرة يلعبونها مع بعض، وصارت اللعبة المفضلة للعائلة. بعدين قرر أن يستغل ابتكاره ويحصل منها فلوس. فقدر ميرل بمساعدة أهله أن يوفر الفلوس عشان ينتج بطاقات اللعبة بشكل احترافي، لأن البطاقات الأولية كانت مصنوعة يدويا. كان ميرل وزوجته واثقين من نجاح لعبتهم، وكانت ثقتهم في لعبتهم كبيرة جدا لدرجة أنهم باعوا بيتهم كاستثمار، وحصلوا أيضا بعض الفلوس من ولدهم ري. فقدروا أنهم يجمعون $8000 وصنعوا أول 5000 لعبة. بدأ ميرل ببيع ألعاب الأونو لزباينه في صالون الحلاقة، وأيضا ولده قام ببيع الألعاب لطلابه في المدرسة. ولما انتشرت اللعبة وصار لها شعبية، سافر ميرل وزوجته لعدد من البلدان عشان ينشرون لعبتهم ويبيعونها. فاستخدموا بعض الأرباح اللي حصلوها من بيع بيتهم وشروا سيارة ومقطورة تخييم. وعشان يظهرون بمظهر احترافي كتبوا على سيارتهم ومقطورتهم الجملة أونو بيست جيم إن أمريكا. وبعد ما نجحوا في بيع أول 5000 نسخة من اللعبة في أوهايو وتكساس وفلوريدا، قدموا طلب جديد ل10,000 نسخة من اللعبة. ولكن هذه المرة استخدموا استراتيجية مختلفة. فبدل لا يبيعون اللعبة على الطريق، راحوا لمتاجر البيع بالتجزئة وطلبوا منهم أنهم يعرضون لعبتهم في متاجرهم. في البداية بدأوا مع منافذ البيع بالتجزئة الصغيرة في أوهايو، ولكن مع مرور الوقت بدأت منافذ أكبر في مناطق مختلفة في بيع اللعبة. كان ميرل وعائلته بارعين وناجحين في تسويق اللعبة،
وحققوا مبيعات وأرباح جيدة. المهم في يوم من الأيام يي صاحب قاعة جنازات اسمه بوب تيزاك لميرل وطلب منه شراء حقوق اللعبة، وكان معجب كثير باللعبة. وفعلا في عام 1972 باع ميرل اللعبة لبوب وشركائه بالأبل وإد إيكمان مقابل $50,000 لحقوق اللعبة، بالإضافة لرسوم قدرها 10 سنتات لكل نسخة يبيعونها. المهم أسس الشركاء الثلاثة شركة انترناشونال جيمز وبدأوا في تسويق اللعبة في جميع أنحاء العالم. أعاد بوب تصميم اللعبة والتعبئة والتغليف بشكل جذاب وجميل، وروج للعبة بنجاح كبير، وزادت شعبية اللعبة أكثر مما كان يتخيله ميرل وعائلته، وصارت اللعبة أكثر احترافية وتجذب انتباه الناس في متاجر الألعاب ومنافذ البيع بالتجزئة. وازدهرت مبيعات اللعبة كثير وخاصة في الثمانينات، وعملت ضجة كبيرة في عالم عشاق البطاقات. بدت شركات صناعة الألعاب الكبيرة والعالمية في ملاحظة نجاح لعبة الأونو، وبدت في طرح عروض شراء شركة بوب انترناشونال جيم. وفي عام 1992 صارت شركة انترناشونال جيمز جزء من عائلة شركات ماتل، ومن ذيك الأيام ولحد الحين ما زالت لعبة الأونو تحقق نجاحات كبيرة جدا، وتعتبر اللعبة رقم 1 الأكثر مبيعا في العالم في عام 2018 على حسب تقرير تتبع التجزئة في الولايات المتحدة لمجموعة NPD. والحين بتحصل الأونو بإصدارات وأشكال متنوعة وحديثة، وأيضا لها إصدارات إلكترونية وتطبيقات للعب اللعبة أونلاين. فمن كان متوقع أن لعبة ورق بسيطة ومصنوعة بطريقة يدوية بتنجح النجاح العالمي والضخم؟ يمكن ميرل نفسه اللي مات عام 1984 ما توقع أن لعبته بتوصل لأكثر من 80 دولة حول العالم وبتباع منها ملايين النسخ. أتمنى أني فتكم بهذه القصة والمعلومات، فإذا أعجبك الفيديو سو لايك، وإذا ما كنت مشترك في القناة اشترك، وإذا حاب تتابع حساباتي في وسائل التواصل الاجتماعي انستغرام وسناب شات بتحصل روابطها تحت في صندوق الوصف. والسلام عليكم.